السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل عام وانتم بخير. رجعت لكم أكلة طيبة من المقبلات ومن الشغلات الأساسية بالسفرة الشامية على الإفطار. هي تسقية بدوي مشهورة كتير برمضان مع البرك بجبنة وبلحمة والشوربة والسلطة. لازم كل يوم نفطر هالإفطار هذا التسقية، لابد منها. فالتسقية بدوي سهلة كتير. بدكم خبز مأمر أمرناه بالفرن، شايفين شلون؟ بدكم الحمص مع ميته غليناها مع شوية ثوم وشوية ملح وشوية زيت. بدكم البدوة. شو هي البدوة؟ بقى البدوة هي عبارة عن حمص حب خفقناها بالخلاط مع مي من المرقة، ملح وطحينة ولبن وحمض وثوم وشوية زيت، يعني كل هالشغلات مقادير صغيرة حتى تطلع بهالقوام هذا. شايفين شلون؟ هيك تطلع. هي البدوة. بدكم شوية رمان للزينة، وحمصنا لوز وصنوبر مشان الزينة، كمان بدكم بقدونس للزينة. هلا شو بنساوي؟ هلا بكون هي سخنة، بنحط مرقات عشان يتشتش الخبز، ونحط الحمصات هلا على الوش. وهلا البدوة شايفين شو ما احلاها. وهلا بنزينها بالمكسرات على دان، بنسقيها يا بزيت يا بسمنة. واخر شي بنحط الرمان. مثل ما شايفين سقيناها وزيناها على الافطار، حناكلها ان شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اذا عندكم سؤال ابعتوا لي على اليوتيوب.